السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد على قناتكم، قناة اسمها اش كاين. سعاد جوهرة مغربية. البارح في الليل تسرقت لها طوموبيل. هذيك المرة تسرق لها ال sac وهاد المرة طوموبيل. لأول مرة سميرة الأخت ديالها كتخرج على الصمت ديالها وكتقول انه بقى فيها الحال بزاف بزاف، يعني زدتو فيه عيقتو. خليكم مع اشنو قالت سميرة. تلقى ما تحنجر تاكل باش تلقى باش تمشي تدافع على بينات هذاك الشيء. انا داك الشيء المسائل المحكمة ولا داك الشيء ديالها بيناتها فيه. انا تنهضر دابا على هذا، اما انا داك الشيء بيناتها. انا نهار اللي هضرت مع اختي قلت لها انا داك الشيء بعيدة عليه، وعمري ما طلعت على الموجه اختي، درت شي live ولا درت شي فيديو وطلعت لكم على الموجه ديال اختي بيناتها بيناتها. ولكن هكا باش الانسان بقات فيا، اقسم بالله الا حالتها دابا الا بقات فيا تتشفي تتشفي. سيده الورقة قابطه في يدها كتفتف. بغيتو تسمعوا هاد الكلمة؟ كتفتف، شاده ورقة بالسيف، ورقة شاده ما كتعرف تجاوب الناس في الكوميساريه، حالتها كتهزهز. علاش؟ باش نقول لكم نتوما تباتوا ضحكانين هاد الليلة، هو باتوا ضحكانين باتوا فرحانين. ها هي مسكينه في الكوميساريه كتمرمد. ها هو غير خويا اسامة ايوب.